الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم يا سميع الدعوات، يا مقيل العثرات، يا كاشف الكربات، يا رفيع الدرجات، ويا غافر الزلات، اغفر للمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم يا رازق السائلين، ويا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، ويا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك. إلهي أدعوك من اشتدت فاقته، وضعفت قوته، وقلت حيلته، دعاء الغريق، دعاء البائس الفقير. اللهم يا مقيل العثرات، ويا قاضي الحاجات، اقض حاجتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب، يا رب العالمين. اللهم ارزقني علما نافعا، ورزقا واسعا،
وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد واستجب لدعائي من غير رد وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين واغننا من الفقر اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم يا سميع الدعوات يا مقيل العثرات يا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات
يغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم يا رازق السائلين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا خير الناصرين ويا غياث المستغيثين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك إلهي أدعوك من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته دعاء الغريق دعاء البائس الفقير اللهم يا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات اقض حاجتي وفرج كربتي وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد واستجب لدعائي من غير رد وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان
أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين واغننا من الفقر اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثر وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم يا سميع الدعوات يا مقيل العثرات يا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات يغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم يا رازق السائلين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا خير الناصرين ويا غياث المستغيثين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك إلهي أدعوك من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته دعاء الغريق دعاء البائس الفقير اللهم يا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات اقض حاجتي وفرج كربتي وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد واستجب لدعائي من غير رد وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين واغننا من الفقر اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء
فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم يا سميع الدعوات، يا مقيل العثرات، يا كاشف الكربات، يا رفيع الدرجات، ويا غافر الزلات، اغفر للمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم يا رازق السائلين، ويا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، ويا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك. إلهي أدعوك من اشتدت فاقته،
وضعفت قوته وقلت حيلته دعاء الغريق دعاء البائس الفقير. اللهم يا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات اقضي حاجتي وفرج كربتي وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين. اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد واستجب لدعائي من غير رد وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقضي عنا الدين واغننا من الفقر. اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك. بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه.
اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم يا سميع الدعوات يا مقيل العثرات يا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات يغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم يا رازق السائلين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا خير الناصرين ويا غياث المستغيثين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك إلهي أدعوك من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته دعاء الغريق دعاء البائس الفقير اللهم يا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات اقض حاجتي وفرج كربتي وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى
اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد، واستجب لدعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين واغننا من الفقر. اللهم يا ذا الرحمة الواسعة، يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر، لا يعزب عنك شيء، أسألك فيضة من فيضان فضلك، وقبضة من نور سلطانك، وأنسا وفرجا من بحر كرمك، بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم يا سميع الدعوات، يا مقيل العثرات، يا كاشف الكربات، يا رفيع الدرجات، ويا غافر الزلات، اغفر للمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم يا رازق السائلين، ويا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، ويا غياث المستغيثين،
إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك. إلهي أدعوك من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق، دعاء البائس الفقير. اللهم يا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات، اقض حاجتي وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين. اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد، واستجب لدعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر. اللهم يا ذا الرحمة الواسعة،
يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم يا سميع الدعوات يا مقيل العثرات يا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم يا رازق السائلين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا خير الناصرين ويا غياث المستغيثين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك إلهي أدعوك من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته دعاء الغريق دعاء البائس الفقير اللهم يا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات اقض حاجتي وفرج كربتي وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد واستجب لدعائي من غير رد وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين واغننا من الفقر اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم يا سميع الدعوات، يا مقيل العثرات، يا كاشف الكربات، يا رفيع الدرجات، ويا غافر الزلات، يغفر للمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم يا رازق السائلين، ويا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، ويا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمني رحمة تغنني بها عن رحمة من سواك. إلهي أدعوك من اشتدت فاقته، وضعفت قوته، وقلت حيلته، دعاء الغريق، دعاء البائس الفقير. اللهم يا مقيل العثرات، ويا قاضي الحاجات، اقض حاجتي، وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب، يا رب العالمين. اللهم ارزقني علما نافعا، ورزقا واسعا،
وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا من غير كد واستجب لدعائي من غير رد وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين واغننا من الفقر اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيضان فضلك وقبضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك بيدك أمري كله ومقاليد كل شيء فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال سواك الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لحكمه والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.